السلام عليكم. هذا اكثر glace ال pistache فخم اللي غادي يزول لكم عقده الخوف. ما كاين ni ميزان ni عبار، وممكن تذوقوه في اي مرحلة بغيتو، وحتى المقادير كيمكن تستبدلوها حسب الاحتياجات ديالكم. مبدئيا خذوا كاس ال pistache وكاس الحليب ومعهم ثلاثة تمرات وطحنوا الكل، عملوهم في واحد ال moule وخلوهم ليلة كاملة كيتجمدوا. تقدروا تزيدوا او تنقصوا في التمر او تستبدلوه بالعسل او حتى الحليب مركز المحلى. الغد ليه جبدوه وقطعوه، وفي هذه المرحلة هو اصلا جاهز للاستعمال وتشوفوا النتيجه. المرحلة الموالية كنعملوا ال nata، هي كتضرب وحنا كنضيفوا لها الحليب المركز المحلى ولكن ال pistache اختياري. كنطحنوا ديك المكعبات ديال ال pistache وكنرجعوا نضيفوهم للكريمه ديالنا هما وشويش ديال الفستق اللي مهرمش، وصافي حصلتوا على افخم gâteau glacé ال pistache. قدموه كيف ما حبيتوا بكل حب وصلوا على الحبيب.